ما هي أكلتك المفضلة؟ أكلتي المفضلة كل عمري نفس الأكلة اللي هي هاي. دخوة، اللي هي متكونة من شعير، لحم غنم أو لحم بقر. بهالحالة أختنا العزيزة دورس خلت لحم بقر ولحم غنم أيضا، زعتر، الكثير من الزعتر واللية، والمكون الأساسي الأبيض اللبن المجفف، قشقة. تصير هاي أكلتنا المفضلة، ناكلها للمناسبات والأعياد بالفرحات. عمر هاي الأكلة آلاف السنين، تمتد من بابل وآشور وسومر القديم إلى يومنا هذا. إن شاء الله راح يجي يوم نوكلكم دخوة. ما شاء الله. حبي لكم.